مشاهدي قناة الحوار التونسي، مساءكم خير، مرحبا بكم في حلقة جديدة من الحقائق الأربع وملفاته الأسبوعية، الحلقة الثانية في الموسم السابع. نبدأها من قلب العاصمة في تونس في باب الخضراء. صدمة للكثير من المواطنين اللي فيهم شكون شاف في بلاصة تاع نفايات جثة آدمية صار عليها الكثير من الأسئلة. كيفاش وصلت الغادي وعلاش؟ ليلى الحقائق يكشف تفاصيل هذه الجثة اللي ترجع لسيدة اسمها فاطمة، وخاصة كيفاش وصلت تلك الجثة لذلك المكان، وأهمية كاميرات المراقبة في الكشف على المجرمة. استعصى عليه الأمر في أنه يغتصبها. لما قاومته قام بتعدى عدة طعنات. آخر الليل معناتها قام بوضعها في كيسين وتغطيتها وإنزالها إلى ساحة فارغة. هي في الأصل شركة النقل بالساحل الاستيس، ولكنها تحولت كما قالوا لنا العدد من الموظفين فيها إلى مقبرة النقل بالساحل. مقبرة بحكم أنه الأسطول متاعها اللي ما عادش يدور في الطرقات موجود الأغلبية متاعه في دبو. صور خاصة وحصرية للحقائق من داخل دبوات تكشف على حجم الأسطول الملوح اليوم الغير صالح للاستعمال، وقت اللي المواطنين في ولايات الساحل سوسة المستير والمهدية يتذمروا على نقل أحيانا موجود وكثيرا من الأوقات غير موجود. فما كيران راقدين على الكعبة فيزيبل، مش على حاجة كبيرة، ما تسواش حتى دينار الكعبة الفيزيبل. فما كار على فليكسيبل على كروا، معناتها قول أني كي نشوف نقول مستهدفة الشركة يلزمها توقف يحب يورق. الحقائق الأربعة يكشف لكم الليلة آخر طرق التحيل. مساج يجيك على تليفونك نتاع راهو صاحبك في ورطة، راهو موقف ولازمته فلوس باش يخرج من الحبس اللي هو فيه. هما في الأثناء المتحايلين يكونوا قاموا بقرصنة الحسابات نتاع صاحبك، وتلقى روحك تدفع في فلوس بآلاف الدنانير قبل ما تكتشف أنك ضحية عملية تحيل. كيفاش؟ الليلة نكشفوا لكم التفاصيل. هيك الضغط هذاك البريسيون اللي عمل العمليه خلاني معناها فريمون ما عادش نجم نركز. يعني انا ما نكذبش عليكم، ما تخيلش ولا 1% انا احذروا منتوجات ترطيب الشعر، خاصة السيدات. هكا تقول وزارة الصحة اللي تخرج بلاغ تحذيري على المنتوجات اللي ترطب الشعر. فيها مادة قد تكون سامة وخطيرة جدا بعد حالات متاع فشل كلوي وقصور كلوي حاد. المجموعة من السيدات اللي من صالون التجميل لقاو رواحهم في قاعات الإنعاش، وساعات كانوا باش يتحولوا للدياليز أو عمليات تصفية الدم. الحقائق حقق في الموضوع، والليلة تشوفوا التفاصيل. هو وقت اللي مع السخانة متاع الليساج هذيك الحرارة يتولي ان اوتر برودوي سام توكسيك. انا ما منعتوش. علاش ما منعتوش؟ دو ان ماهوش ممنوع، دو المادة اللي في وسطه ماهيش ممنوعة زادة. مي نقول لك رد بالك، الحجامات هما بيتهم راهم مواطنين، دونك هما مواطنين هما بيتهم لازم يردوا بالهم على روحهم. هذه جملة الملفات اللي نقترحها عليكم الليلة في الحلقة الثانية من الموسم السابع للحقائق. مساءكم خير، مرحبا بكم.
إذا مشاهدي قناة الحوار التونسي، مساءكم خير، سعيد جدا بلقائكم في هذا الموعد المتجدد كل نهار الثلاث، إذا في حلقة جديدة من الحقائق الأربع، هذا الموسم السابع، وهذه حلقتنا الثانية في هذا الموسم الجديد. جملة من القضايا كالعادة اللي نقترحوها عليكم واللي باش تهزنا لجملة من ولايات الجمهورية، لكن البداية باش تكون مع العاصمة، قلب العاصمة وتحديدا باب الخضراء، باش يحكي لكم على اللي صار في هذه السيدة فاطمة سلام، 42 سنة، اللي تقطن في حي التحرير في تونس، تخرج من دارها على أساس باش تمشي للسبيطار باش تعمل سلسلة من الفحوص الطبية، ولكن باش يتم العثور عليها لسوء الحظ سوايع من بعد نهار 31 أكتوبر 2024 يتم العثور عليها جثة. اللي خلينا نحكيو على الموضوع متاع السيدة فاطمة هو أنها أولا طريقة الجريمة اللي صارت في حقها، ثم ثانيا أن هذه الجريمة كشفت من خلال كاميرا مراقبة تحصل الحقائق الأربع على تفاصيلها لتعكس بشاعة هذه الجريمة، أما تعكس زادة الأهمية متاع كاميراوات المراقبة في محاربة الجريمة اليوم. شوفوا معايا هذه المشاهد، نكتفي بشوية منها. السيد اللي تشوفوا فيه قاعد يكركر في كروسة تاع نفايات زعمة، وهوكا قاعد يحرك فما فليجة من الفوق. في الكروسة اللي قاعدين نشوفوا فيها فما زادة جثة السيدة فاطمة، اللي من هنا سيقوم بإلقائها في نفايات صادمة. تحقيق خليل زروق. السبعة متاع الصباح، سوق سيدي البحري باب الخضراء. الحركة ما زالت كبدات، الحوانة تتحلت والناس ماشية جاي. على بعد أمتار وفي واحدة من الزناقي، سمير كما سميناه يكركر في الكروسة متاعه ويلوج من بوبالة لبوبالة على دبابز البلاستيك، حتى لو وصل لوحدة من البوبالات المفردة تحت الحيط. شاف ساشي كبير يظهر انها معبي. اول ما حل سمير الساشي بدا يصيح ودخل في حالة هستيرية. الناس الكل تلمت بسمير، واول ما ثبتوا في الساشي كانت الصدمة. جثة متاع امرأة محطوطة في ساشي ومطيشة في الزبلة. شكوني المرأة هذه اللي تحصل الحقائق الأربع حصريا على صور نقل جثتها قبل إلقائها في الزبلة؟ وشنو قصتها؟ وشكون اللي عمل فيها هكا؟ قالوا لي حاجة كل ميساج مكتوبة شاكيكة هم، أما بالطريقة هذيك ونلقاهم مدورة بالدخلات هذيك ما يعمل حتى قلب يا صاحبي. ظهر اثار عنف كبيره برشا كانوا رابطين لها فمه بحاجه. قام بتعدى عدة طعنات، استعمل حتى بعض المواد الصلبة اللي ضربها على راسه حتى يقتلها، معناتها حتى يتخلص منها. 34 أكتوبر 2024 ياسين الوافي ولد 24 سنة داخل المركز الأمن مفجوع باش يبلغ على اختفاء والدته. وقتها خرجت مدار؟ البارح الصباح. وقتها آخر مرة كلمتها؟ البارح ما حكيت ما الساعة ونص، ومن وقتها تليفونها مسكر. والدة ياسين هي فاطمة سلام، عمرها 42 سنة، مطلقة، تسكن في حي التحرير بتونس العاصمة مع صغارها الزوز. فاطمة كان عندها بعض الاضطرابات النفسية وكانت تتابع في حالتها الصحية بانتظام عند الطباء. كوني بحكم مريضة نفسانية، كلمة تشريها بكلمة تبيع، وهو يهزها هو يجيبها، معناها كل دقيقة بمزاج، كل دقيقة ساعة توا تضحك معاك، بعديك تلقاها تفكرت حاجة حزينة كي تبدا تبكي. باش نتاع صرع ولا حاجات كبيرة اللي إنسان باش يفقد الذاكرة ولا باش يهيج ولا حاجة عادية، تاخذ عليها في دواء، تتحلل كل شيء كل شهر، تمشي تعدي وتحلل وتروح.
29 أكتوبر 2024 السبعة متاع الصباح، فاطمة خرجت من الدار ماشية لسبيطار عزيزة عثمانة باش تعمل تحاليل. مع حوالي مضي ساعة متاع النهار ولدها ياسين استبطها، هز التليفون وكلمها. الو امي، لاباس؟ شبيك لتو؟ وي لاباس، هاني نستنى في التحاليل شوي اخر ونروح. باهي باهي باهي. قلت انا معناها باش نروح، ما عادش نبط شويه خير وباش نروح. تحكي مزروبه معناها ماهيش على راحتها. هزت التليفون بعد معناها ما قعدت نوقص بشوي، ماهيش تحكي على راحتها. من وقتها علقت حتى هي، مش انا علقت. ماضي ساعتين، ماضي 3 ل4 الليل طاح وفاطمة لتو ما روحت. يا رب ان شاء الله خير، يا رب ان شاء الله ترجع لاباس. وين عندها تمشي؟ وين عندها باش تمشي؟ من الصباح خرجت. تليفونها مسكر وعائلتها بدات تدخل فيهم غولة، وياسين ما خلاش واحد من الأقارب والجيران ما سألوش، وما خلاش بلاصة وما لوجش فيها، أما ما فما حتى خبر على فاطمة. واللي زاد حيرهم أكثر إنه فاطمة ما دخلتش أصلاً لسبيطار عزيزة عثمانة، وما عملتش التحاليل اللي من المفروض مشيت للسبيطار بسببهم. زعما شنو صار لفاطمة؟ وشنو سر اختفائها؟ كلمتني مرت ولدي، طلبتني بالتليفون، قالت لي راهو تا فاطمه راهي غايبه، ما نعرفوا عليها حتى شيء، نطلبوا فيها. مره التليفون ينوقز وما تهزش، ومن بعد تسكر جمله واحده. اش نعملوا؟ نمشوا نبلغوا شو نعملوا بالضبط؟ قلت له بريكش مشيت تتبرد في وجهها بعد قاربها ولا عندما تقلت وتروح، بينوا شوي. مشيت للسبيطار عزيزة عثمانة كيف ما نلقاش الاسم هذا مسجل في السجل معناها نتاع السبيطار، لا سجل لا دخل عمل تحاليل لا قايد الاسم واش مذكور. مشيت لشارنيكول كيف الرابطة كيف طلبت مستشفى الرازي البافيون بافلوف معناها اللي تباشر فيه كيف الاسم هذا ما جاش جملة النهار هذاك. 34 أكتوبر 2024 نهار تعدى على اختفاء فاطمة، وما فما حتى خبر جديد على مصيرها. الشيء اللي خلى ياسين يتوجه لمركز الأمن باش يعلم على اختفاء أمه، ومن وقتها انطلقت التحريات في الموضوع. الاختفاء هذا اختفاء مريب بطبيعة الحال، كما أي واحد أمه تغيب نهار كامل وليلة كاملة بطبيعة الحال باش يكون اختفاء مريب. صابته شكوك وحيرة وخوف على ولدته كذا، لذلك توجه لأقرب مركز شرطة وين يقيم هو، وأعلمهم بطلب التفتيش عليها حسب الإجراءات القانونية المعمول بها بطبيعة الحال. لا عندي شي عداوة، عندي شي كونتاكت، نوامر معرفة تنجم تكون شي مشيت بحذاهم، معناها نحن بحكم أمن نجموا نوصلوا المعلومة في سعفيسة. تعاونت معاه، عطيتهم المعلومات، بحثوني. الخميس 31 أكتوبر 2024 السبعة متاع الصباح، الدنيا داخلة بعضها في شارع الإدريسي بباب الخضرة. جثة متاع مرأة في الأربعينات من عمرها تلقات في ساشي بوبيلو مطيشة في الزبلة. الظاهر إنها تقتلت في بلاصة أخرى ومن بعد طيشت في البلاصة هذه. هو واحد من الذين يلتقطون ويجمعون القوارير البلاستيكية وعلب الألومنيوم واللي فيهم يعني شوية هكا قيمة مضافة لاستغلالها ببيعها مجددا وكذا، وهو اللي اكتشف الجثة بمروره بها الركن هذا، وبصدد البحث عن القوارير هذاك يلقى الجثة فبادر بالإعلام مباشرة. لشكون ترجع الجثة هذه؟ هل تنجم تكون جثة فاطمة سلام؟ وقبل ما نجاوبوا على هذا السؤال المحوري، خلينا نشوفوا أهمية كاميراوات المراقبة في القضايا اللي ولات موجودة هالسنين الأخرى. مساء الخير خليل زروق. مساء النور حمزة. كاميراوات المراقبة ثابت توا أنها ولات أداة رئيسية لحل برشا من القضايا المطروحة. فعلا حمزة، عديد الجرائم اللي ارتكبها أصحابها
يعني في عديد القضايا كما السرقة كما القتل وغيرها من العمليات الإجرامية اعتمد أعوان الأمن على كاميرات المراقبة يعني لإثبات هذه الجرائم كما صار في قضية حسن عباس في سوسة في ديسمبر 2017. حسن تلقاه متوفي في واحد من نزل سوسة بعد ما طار دور بورتيات متاع واحدة من البواتات، وتعدت القضية في الأول على أنه طاح مسطح، لكن بعد بثنا للتحقيق تم إعادة البحث وتوجهت تهمة القتل العمد لواحد بالبورتيات. حسن والسيد دخلوا للبواطة والبنات قصوا الكيس، واحدة منهم هزت التليفون وطلقت. بعد أقل من دقيقة واحد من البورتيي يخرج يجري من البواطة ويخلط على البنات ويحكي معاهم. وقتها حسن والسيد خرجوا هما زادا من البواطة وقدام الباب يتقابلوا مع البورتيي، ولهنا بدات العركة مع العساسة. عملية خطف أخرى كانت قامت بها خطفت ولدها بعد خلاف هي وزوجها. دونك عملية الخطف هذه كانت رصدتها كاميرا المراقبة. تحقيق اللي قمنا به بتاريخ 28 أفريل 2020 يعني يوري تفاصيل الحادثة. في وحدة من ضواحي العاصمة كرهبة كحلة فيمي تقف في واحد من الأنهشة، زوز نساء وراجل يهبطوا منها يفكوا طفل صغير من يدين امرأة، يطلعوه في الكرهبة ويمشي. المرأة يخليوها في حالة هستيرية والناس الكل مصدومين. حتى حد ما كان يتصور اللي فما كاميرا مراقبة وثقت العملية من الأول للآخر، ومن خلالها هي باش يتمكنوا عناصر الأمن من تحديد الكرهبة اللي تنفذت بها عملية الخطف. مجموعة من السرقات في عدد من ولايات الجمهورية قامت بهم عصابة. جرائمهم كشفتهم كاميرات المراقبة وتم القبض عليهم بعد بثنا التحقيق حط في الشكارة بتاريخ 18 جانفي 2021. مئات عمليات السرقة اللي تمكنت عصابة مختصة في سرقة المحلات من القيام بها في أكثر من ولاية ولمدة أكثر من 3 سنين. عصابة تسرق أي محل قدامها، سواء متاع ملابس، مغازة، كيوسك، وحتى اللي عنده نصبة في الشارع. اللي يجي قدامهم يسرقوه، اللي يغفل عليهم يلكعوه. شكرا جزيلا أخي زروق على هذه الحالات وتذكيرنا بهذه الملفات. كاميرات المراقبة مهمة في الكشف. الكاليتي متاع التصوير اللي تصور بها كاميرا المراقبة تنجم تكون أهم، خاطر ساعات فما بعض الصور اللي لا يمكن استعمالها. فكيف سيكون دور كاميرا المراقبة في قضية فاطمة؟ الجثة تبين إنها فعلا جثة فاطمة سلام. في البلاصة هذه تلقات فاطمة مقتولة وملفوفة في ساشي بوبيل. العائلة تأكد إنه فاطمة متعرضة لبرشا عنف في أماكن مختلفة من بدنها، إزرقية في وجه، ضربة في راسها، وطعنات متاع سكين في كرشها وجنبها. أمي مطورة الآن في المنظر متاعها، جنبها اليسار من هنا كله مخرب بالطعنات، حتى للقلب حتى الشطر هذا كله مخرب بالطعنات، كله مخرب. موس بوسعاد مش حتى كنت مثلا دخل يتغير ويعاود، عبد هكا يتغير ويعاود حتى يكشي الجلب من هنا دخل هكا حتى للحرف. وربطي له فما اثار نتاع حاجه وقت مشينا باش ربطي له فما باش ما تعيطش، باش حتى كي تعيط ما يسمع حتى حد. معناها بشاعة كبيرة برشا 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 برشا، ناكلوا بالجثة نتاعها كيف ما حب. الأبحاث انطلقت في القضية وأصابع الاتهام توجهت مباشرة لسمير البرباش. المحققين شكوا في أنه سمير ينجم يكون القاتل، لكن واحدة من كاميرات المراقبة باش تكشف الحقيقة الكل. الحقائق الأربع توصل بصفة حصرية لصور مؤلمة على وضعية نقل جثة الهالكة. صور نكتفيو بعرض لقطات منها
لفهم بشاعة الجريمة وإصرار الجاني على إخفاء جريمته. الخميس 31 أكتوبر 2024 ل4:19 دقيقة متاع الصباح، شخص متعدي يدز في كروسة، جسم أبيض يظهر في وسط الكروسة. الجسم اللي تشوفوا فيه في الفيديو هو جثة آدمية ملفوفة، هي جثة الضحية فاطمة سلام. السيد قاعد يكركر فيها ويفركس وين باش يتخلص منها. الشخص ملامحه مش واضحة برشا، قاعد يدز في الكروسة بصعوبة، يقف باش يركح الفاليز اللي محطوطة فوق الجثة ويكمل ثنيته في اتجاه البوبيلة باش يتخلص منها. جا أمي وقت اللي حاطتها راسها ولا هي ساقية تدلدل في القاع. عشاك عشا خويا ما يوري لحد لفافة في حاجة بيضة، وتحت الحاجة هذيك البيضة رابطها في حبل باش ما تحلوش من البرويطة، ومتعدي بها فك النهج هذاك ديجا كي تعدى بها في النهج. شوف قمة البشاعة، شوف قمة البشاعة كي ضربت ساقية ولا هي راسها في المادة. مانيش نثبت بتلسونش الكذب، مانيش نثبت شوش عمل، وما وقفش حتى هز بيديه هكا كالي هكا في البرويطة يدز فيها بساقيه بالسيف هكا يعمل، ويعاود يهز الفاليجة يحطها هكا فوق ويواصل وهو يجبد هكاك. شكون الشخص هذا؟ وشنو علاقته بفاطمة؟ وعلاش قتلها؟ اللي باش نعرفوه إنه الشخص هذا هو فوزي كما سميناه، عمره 68 سنة، يسكن وحده في وسط العاصمة، يخدم عامل يومي. تعرف على فاطمة نهار اللي مشيت باش تعمل تحاليل، شافها في شيرة القصبة. فوزي اللي يبدو إنه استغل الحالة النفسية متاع فاطمة واستدرجها على أساس باش يوريها دار فارغة، لكن في الحقيقة باش يهزها لداره. أول ما وصلوا بدأت عملية الاغتصاب، وكي بدأت فاطمة في المقاومة هز حجرة وضربها على راسها وبالبونية في وجهها وفي بلايص مختلفة من بدنها. ومن قوة الضرب والخوف فاطمة استسلمت، لكن المأساة مش باش توفى لهنا. بعد ما كمل فوزي عملته خاف من فاطمة لا تشكي بيه للأمن، وقتها قرر باش يتخلص منها، شد سكينة وانطلق في طعنها في كرشها، في جنبها، في رقبتها، ومن غير شفقة ولا رحمة كمل خنقها بحبل حتى لين ماتت. وبعد ما تأكد من وفاتها كتفها بحبل وحطها في زوز ساشيات كبار وهز طيشها في البوبيلة. استدرجها معناتها للمكان اللي يقيم فيه فهمنا، ويبدو أنه استعصى عليه الأمر في أنه يغتصبها. فلما قاومته قام بطعنها عدة طعنات. آخر الليل معناتها قام بوضعها في كيسين وتغطيتها وإنزالها إلى ساحة فارغة في وسط العاصمة أين ألقاها هناك، ورجع عادي معناتها مطمئن البال هادي وكأنه ما صار حتى شيء. فاطمة مشيت وخليت برشا أسئلة في مخ ولدها وجيعة في عائلتها الكل، اللي يأملوا إنه من خلال محاكمة الجاني يفهموا أكثر عملية استدراجها وكيفاش مشيت معاه وعليش قرر يتخلص منها بشكل مأساوي. وهذا اللي فعلا نستناو النتائج متاعه في علاقة بالجريمة متاع مقتل السيدة فاطمة سلام، سيدة 42 سنة، في انتظار التحقيقات والوين توصل. يحضر بحذايا ولدها ياسين الوافي. مرحبا بك ياسين. مرحبا بك سي حمزة. بركة فيكم مرة أخرى ياسين. عاش خويا تعيش تراح. ياسين، وانت قلت في التقرير وجاعة زوز مضاعفة، واحد يفقد أمه وزيد بالمشهد هذاك حاجة مؤلمة برشا. مشهد مؤلم على الآخر سي حمزة. كيفاش عايشين العائلة من وقت فقدان الوالدة؟ بريسك عايشين على خيالها معانا في الدار، معظم الأكثرية ونجاتها نهار كامل معناها معايا أنا. بلاصة كبيرة معناها مفقودة، وأختي صغيرة بحكم تستحق لأمها لهوة
بلاصة كبيرة فقدناها. خاصة وانك انت ديما كنت في تواصل معها، داير انت ملي غابت عليكم بضع ساعات من وقت عرفت لي فما حاجة. اخر اتصال صار وعبت تسمع صوته وين؟ اتصال معناها صار ما بيناتنا وقتاش باش تروح وينك. من بعد الاتصال هذاك نطلب ما فما حتى شيء. هي خرجت على اساس ماشي باش تعمل تحاليل. على اساس عندها تحاليل في سبيطار عزيزة عثمان. عزيزة عثمان. لكن وكي كلمتها انت داير قالت لك انها قاعده باش تستنى التحاليل. دوك على اساس ماشيه للتحاليل. على اساس تستنى في التحاليل نتاعها. لكن من بعد اللي باش يفجعك من الاول انه كي عرفت انها عمرها ما مشات العزيزه عثمان. ما مشيتش للسبيطار جم. وحتى وقت اخر مكالمه تكلم فيا معناها تزرب نتاع عبد مش قاعد يحكي على راحته. بالرغم انا معناها طالبها. المكالمه معناها باش تحكي مع عبد في عقلك. هي المرحومه عندها اضطرابات نفسيه. كانت تتعالج زاده في المستشفى الرازي. ولكنها يعني تدور بصفه عاديه وتعيش معاكم بصفه عاديه. تعيش معنا بصفه عاديه، هي ماخذه جوست صدمه معناها مرض نفساني شوك. اي ماخذه شوك. ولكنها تعيش بصفه عاديه. بصفه عاديه حالتها طبيعيه. ما لاحظتش عليها قبل انه عندها قلق معين، انه عندها اشكاليات معينه، انه ما فماش حاجه استرعات انتباهي؟ بالنسبه للقلق معناها كل معناها نتاع ظروف تاع دار مناوشات تصير في كل عائلات. هذيك هي معناها هم الدنيا عبد يبدا حاطه في راسه. بار هذاك كل معناها لا عندها لا عداوه ولا عندهاش معناها حاجات باش تشغل لها راسها. اي ديما معظم الحاجات نقول لهم يعني انا بحذاك معناها الراجل خلي عليك الحاجات هذوك معناها رتح مخك رتح اعصابك اربح راحه بالك. انت عايش معناتها عايشين مع بعضكم، الوالده عايشه معاك، انت عايشين مع بعضنا في دار واحده. في دار واحده. استبطيتها خاطر مش عوايدها طبطه من غير ما تخبرك. مش عوايدها طبطه، وحتى مثلا كي طبطه تعلمك راني في قلب بلاصه راني جايه راني تشديت في قضيه. مش من عوايدها جمله معناها فما حتى اخبار عليها تليفونها تطلب ما تهزش. كي شفتك المشاهد الصادمة المؤلمة اللي شفناها متاع السيد هذا المجرم اللي نحكيو عليه المتهم في هذه القضية، كنت تتصور أنه تكون اللي موجودة غادي نتصور رافي أمي ومصدوم. أنا سي حمزة رافي أمي مصدوم. ليه ما هيش أمي معناها اللي قدام معناها الرافع. ما هيش أمي، ما كنتش نتوقع معناها باش نراها أمي في الحالة دي. قلت معناها أمي مفقودة حاجة اكسيدون. ليه باش نزم معناها يطل على امي معناها مريضه نلقى شي في حاله حرجه مثلا وكعبد يخلط عليهم نخلط معناها نلقى امي دوام لنا. في الحاله هذيك لا يوريها الحبايب. ربي يصبركم يا ياسين. بالنسبه ليك السيد هذا فثبتت عليه التهم اللي متوجهت له اليوم، استغل المرض نتاع امك النفسي. بالنسبه للجرايات ما حبوش معناها الجرايات. ما تعطوكمش تفاصيل. تفاصيل ما زلت ما عطتنيش باش موك تعرف حكم تحقيق معناها الجرايات الكل تتم عن طريق محامي. صحيح. المحامي معناها متكلف بالقضيه بقدره ربي من هنا لاخر الجمعه معناها نعرف فماش ما فماش والتقرير الشرعي نتاع الطبيب. لكن انت بالنسبه لك السيد هذا ما تعرفوش بعمري معناها لا قابلته حتى العمر نتاعو الاسم نتاعو بعمره ما صادفنا لا في معارفنا لا في اقاربنا معناها لا قريب لا بعيد. شنو هي الحاجه معناها اللي صادفته باش جا لطريق امي الله اعلم. هذه الغريبه معناها كيفاش تصادفت باش صارت المشكله هذه ونلقى امي. عندك شي اليوم دعوه نداء تحب تقدمه؟ دعوه نداء يعني نبين حق امي. حق امي كيف في المجرم هذا. واضح. البركه فيكم مره اخرى ياسين، ربي يرحمها وان شاء الله على امل انه نفهموا كيما انت توا الوجاعه الكبيره اللي ماكش فاهم مع العائله الكل اللي صار. لا تفاصيل لا صارش ما صارش الجاب هذا لهذا ما نعرف شيء ليومنا هذا. شوفوا هذا الكل على اول ما يحسم القضاء النظر في هذا الموضوع نعاودوا نشوفوه. شكرا ياسين الوافي على حضورك معنا. عاشك يا حمزه. كل عزاء ليك ولباقي افراد العائله، يعطيك الصحه. بركه فيك. احنا ما زلنا مواصلين معاكم، ناخذوا فاصل سريع وراجعين مع بقيه ملفات الحقائق لليله. في الحقائق الاربع بعد الفاصل. شنو اللي صاير في النقل العمومي في ولايات الساحل؟
ويني مئات الحافلات اللي تشريت منذ سنوات قليلة في صفقات كبرى. تفرج كي راه ملوحين، تفرج كي راه ملوحين. شوف الصفقة نتاع فرنسا كل ملوحين، كل بابوش. تفرج شوف كي راه